يعني شي اكيد الرافع المايك، يعني مين؟ يعني عمكم عزرائيل، يعني صقاركم، يعني نياز اخواتكم، يعني ناكع عراضكم. هاي بسوريا. اي بلعين العيار. اليوم نجيب لكم تصوير ثاني بهذا ابو حشيشه، اقصد ابو شيشة ابن الزربه هذا. تمام، هاي القناة مالته ابن الزبل. تعال سمعوا كسرته، ما بيها اصلا، كله زبي عراقية. ابن الزربه سمع. يا ابن القحبة ابن العراقية موتاك ادفن عليهم هم وشهداهم يا ابن القحبة، على خواتك يا ابن القحبة يا ابن الطيزة، خواتك اللي شتفها يا ابن التميج، ولك ابن العراقية انيش طيز امك لو بحلب لو بسورية، يا ابن كس امك العراقية انيش كس اختك الضربات زبة خليها تاكل عيوت السورية، عيوت السورية مدفوعة على بنات العراق، على نسوان العراق بالاكمل يا عيال القحبة، لا اسمع العيب على سوريا نساء ولا تدفع على راس زبي. شوفوا هاي اقوى شدة عندهم، سورية وعراقية وزبي. هذني يعني يتغدون ويتعشون ويتريقون بيهن. اسمعوا هذا الرابط مالته بس بالبداية ابن الزر. العراقية 1000 مرة عادها من بداية البصمة لنهاية البصمة، 1000 مرة عادها. تمام، وشداته يعني ما بس بالبداية ربط ووراها عادي، يعني 3/4 البصمة كلها تفشق، يعني عراقية سورية هذول اللي عندهم. ود الزربة. يلا سير تشاو.